السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتوما الصحة؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو جديد غيكون مختلف، ماشي تعليمي، غيكون دوزو معايا واحد النهار ديال الخدمة، كنتمنى يعجبكم. فرجة ممتعة، كنتمنى تكونوا أحسن الأحوال طيبة. وكنشكر المتتبعين الجداد اللي دخلوا، وما تنساوش تبارطاجيو، واللي قدامين يتفاعلوا معنا في التعاليق. شكرا للجميع. خليكم بعدا مع هاد المناظر الطبيعية. وهنايا كنت في الخدمة، جات عندي واحد السيدة هي وختها، داروا صبيعات خفافين، داروا داك النقش الفاسي خفيف، وصراحة بالنسبة للبنات كيجيو مزيون، يديروا غير نقيشات خفافين. هادي دارت السبوله. واخت ديالها دارت نقشة على فوق اليد، دارت غير نقشة فاسية خفيفة. صراحة هو النقش الفاسي كيجي مزيون، خصوصا اللي كان هكذا بالنسبة للبنت كيجي خفيف وساهل. متنساوش تعطونا الآراء ديالكم وتقولوا لنا واش من نقش عجبكم اكثر، واش العامر ولا الخفيف. هنا من بعد ما ساليت لهادوك كاينات اللي جاو عندي، هادوك clientes قدام جاو عندي دارو داكشي خفيف. عاوتاني كانت عندي واحد السيدة بغات دير النقش الفاسي عامر، مشيت عندها للدار وانا غادي نوريكم الصور. ها هي دارتو عامر ليديها ورجليها، دارت النقش الفاسي، دارت bracelet وديك اللي طالعه بالقبيبات، واليدين تا هما طلعتهم. صراحة جا مزيون بصحتها وراحتها. حتى هي ديك ليا انا قديمة عندي، الله يعمرها سلعه، ديما تتحني عندي. وفرحات مسكينه بالحنه ديالها بصحتها وراحتها. قولوا لي كي جا النقش في التعاليق. صراحة هما العيالات كيبغيو النقش عامر، ماشي بحال البنيتات. هنا درت لها تصاورات. وهي ضروري حنا ملي كتيبس خصها ضروري تسقيوها. انا كندير السقوه، كندير اتاي وسنيده وكنخلطهم هكذا حتى تيجي معسل، وكنبقى نسقي تكون بالحق الحنة تكون يابسة. كنسقيها جوج مرات صافي. ملي كنسقيها جوج مرات صافي كنخليوها كطيح بوحدها بلا ما نحتتوها. هذه هي الطريقة اللي كنصح بها ال clients ديالي. وهنايا عاوتاني مشيت عند واحد السيدة، هادي عروسه، الله يكمل عليها بالخير، بغات غير داكشي خفيف، دارت النقش ديال القبيبات، دارت بحال النقش الهندي، هو قبات هكذا في الرجلين وفي اليدين، نفس الزواقه اللي دارت في يديها دارتها في رجليها. هذه ديال اليدين. قولي حتى هادي كي جات هاد الزواقه ديال هاد العروسة، الله يكمل عليها بالخير. كتبوا لي في التعاليق شكون اللي كيعجبكم احسن، واش النقش الفاسي ولا الهندي الخفيف؟ شنو كيعجبكم اكثر، واش العامر واش الخفيف؟ حتى هادي صراحة طلعت لها الزواقه فنه تبارك الله. السلام عليكم، فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش التفاعل ديالكم، واللي بغات شي حاجة هكا بالنسبة للاخوات هي النمرة كاينه. شكرا بزاف للتفاعل ديالكم.